الزول بونجور ا توس سلام سلام. بون اساكي او نخدمها الوصفه الفركوكس مي الفركوكس ني فان سادير قالنا سكسو تاسيلث. بون تزمرض بيان سور تشط الخضره لا صوص اون فوا يبا مي تزمرض تقدرت اون فوا لي ليغوم نيوك بوان وك الفركوكس ما تصفور 4 فوا نو 3 فوا سا ديبون لا كويسون. ابري تقدرت ثورة او ندوريها وكي ما خصت كان دونك تدمض ان بول نوغ دو بول سا ديبون لو نومبر دو لا فامي توا شلت. ابري مي تدمض ان بول ني نوغ دو كاينه وندفك على الوصفه ان بول ازال واكي هتا ان بول دو نفركوكس فوالا سكسو تاسيلت. دونك فركوكس الا وين ذا مشطوح وين فان الا مويان الا ذا زوران مليح نكون حمل غير هذا الزوران مليح. دونك واكي دونك اثن ثورة اترض ان بول دو فركوكس سكسو تاسيلت اترنوض امانه ما يعومد الا قد لي يمعمع صافي يعومد ومن بعد اون فوا ذاين خلاص استرد الزيت الملح بيان سور وكذا منني اون فوا يوكا تجد يوك يسوا زمرضات سلخصت لا في اسكا صبحت فطيكا واش كيف ومن بعد دايوغ يسعى الزيت استنى شطح الزيت وزمور ناغون يحمل لنا البور نكوني اوني با بور. دونك اون فوا ذاين يكاوير كلي تدمر تاسيل تحمصد بيان سور الخضره نيت او ندفكا على الوصفينس ثورة او ندير كان اون فوا يكاوير كلي اترات دي لا كسكسيه غثا او وليم كيوغال اي لا فابور دونك هذا والي يسفورد اترات تخدم طعم الكسكس هاجو ذاكي لا هي بوكو دو فابور هاجو تنقص شويه دونك مين فوا ينقص ولي لا فابور ني ثورة وندوريها السكسو تاسيلت فوالا كاينين حفظها ثار تمغرثيو هاثا ولي ذا رقاق ها بون هاثا هذا ذا رقاق ماشي ذا زوران ني ابري كل يوم كيحمل. دونك فركوك ساكي سكسو تاسيلت زمرضه ترط داخل وسقي اون فوا تصفورطيتو ترد ديراكتومون داخل وسقي الخضره من كيني حمله غتسقدر يوك مثلا ايغوتي دونك اثرا من المسفوف اما مقفول صديق الي ايغوتي ومن بعد استنوض زيت وزمور اقرحان ابري تمللت البوافرون لكن الحميس يبا دونك هكا يوغال ريغارد ماشي ذا زوان مليح هكا سقرفات كان على الكاميرا مي ما هكاكي تعود الكسكس مي ذا زوران فوالا او نديني بيان سور الصحه نون اثن ثورة يتفورو ذاين سخسي غاس. دونك ثورة نروح لي زانغريديون اشو قلاقن بيان سور تدمر تفصلت اون جوسكا دو فوالا جوسكا دو تدمر بيان سور الفلفل ترضيو تفلفلت اون طوماط غابي وينا تا بطاطات يوث نكيني ترى يوث اكنت فسي pour donner une sauce avec une consistante et épaisse légèrement. تدمر 2 carottes نكيني تراثن اون دي باسكو داغن ما ترضي كلش داخلو سقي الا غادي يفغ امو مقفول ايثاكي سي فاكولتاتيف زمر ما ترم زمر فو زون باسي كا سون باسي دونك اثان زمر مو تترم رامي البوافرون روجا كي دا زيدان تكزمط باغي اون دي
مي واقي ترطق سقي ذا نكارو افيك لا كورجيت. دونك تدمضان دو كورجيت نكتالغ دو الخضرات لها تقزمط اوسي اون دي اما مقفول مي الزمرده ترض يوثك لارج بور ديكوري. ومن بعد ترض سنات سا ديبون تا واش يدير تدمض 2 à 3 à 4 زو انترض كوامان فوالا لي زو دور بور اكومبانيومون باش تاكومباني يسميس الفركوكس اللي ما تشط الى قرحان الى دونك ثورة روحها غا كينا هذا ويغ نوبليي با بيان سور الملح شو تسالى نقصقاي الملح شي طحن الزيت يفو با التورنسول الملح فوالا افيك في الافركان وين يسعى لنا الحمص يزمر ديال وينا كوي وينا ناخذ ومن بعد زمرضو سياس خلطت ثورة وندوري ديالنا شي شويه يسميس اللوفيا من العيون تينا تسعى الخانه اللوفيا دونك بوكو بليس تالنت القبايل صحابي ذوراريتو نكوني. ومن بعد وفينا لا تشطح الخليح انا اكسو منين الجدود النار هاثا نكتسرع كان يوث باسكو حملنا راه فوالا ما يلي تسرح كان. ومن بعد في فاكولتاتيف سواء ترضى ان بو دو بلون دو بولي نغ اون كويس مي واقيت زياده مي الاخرين استشد لوحد كان نورمالمون واقيت سباي هكا كيس سي الخضره بوكو بلوس الخضره تاكيد البرينسيبال. دونك ثورا انا نروح كينا وندوري ايو كم انا نخدم فيركوك ساكي فوالا. شكرا. دونك اثنا ثروه اثنا شكيت يحمى دونك كم كخدمه هذا
السراغيوك الخضراني باش كاين هذه سراغيوك الخضراني داخل. ها تخدم ماك ها تو يوك الخضراني داخل فوالا. كتخدم هذا كتحركها هاتا ملي تزمر ترد خلال الصوص. مي نكوني هكا نحمل حفظاتي تمغرتي كتخدم تراطاس الخضره الحمص مام اللوفياني من العيون هتجي هكا ديجي هتجي هكا ها فوالا. هتجي هكا غادي شغل دار مي واكي دار رقاقه بركوك سنين والي التخسيث والي البواشيشني هاتا البواشيش هاتا ثورة وندعمر داخل وضفصي هتزرم كذيفة مي سي ديليسيو ولا شاديني ذلي دامنا غترد ان كويير زيتو زمور ابخي بون ما الا تسيرفي داك دون اون غروند اسييت تسيرفي غترد 2 كويير ابخي وين يبغان هذه يرنو كاين يقضف سنينو دار ان كويير ان غروند كويير ابخي ما الا باغي غادرنوغ هذا هتجي هكا يقدر مي هذه يوغال شويه ذكاون هذه كاو شويه سي طافي نورمال مي روغاردي لي كولور ني هذا الحم هذا البواشيش هذا ثوره وندعمرها غير ناسيات فوالا ثوره وندعمر غير ناسيات. هذه هي ثروة ميزامي ما فامي ميزابوني هاثان شو التسهيل تسقارن هاثان بسم الله هاثان هوب
الجطة دي يقدر مليح يسقدر الحمص الا البواشيش ترضيني مي هو البواشيش داغنا البواشيش ما مشطوح اللوفيا من العيون الرياض تا تورو نسيت نوريها قريب ذا مثلا اللوفيا من العيون مي زمرض وسخرا دارا باسكو دا اللوفيا من العيون زمرض ترطاكن بلا الحمص كل يوم كيحمل فوالا الله يبارك الله يبارك. ابخي نكاوسي حمل تمللت ابري سي فاكولتاتيف اترات داكيت كوتي اتنوت تفلفلتني ما شاء الله الطعام لا بركوكس ما ولاش انا ريو كيوث داكي جست الشباحه هذا الشباحه كاع هذا نشد روحني وندوري غسق لينا هذا سي با تو الموند يحمل نشد لوح مي وقادني مولف نزيك فوالا سوالف ناس لوغ بارون الجدود نسان مازال تفندي كاين يتسرع كان يوون باسكو ذي الصح ثوري تدوري ميزيك ستا هذا نشد روحني هذا تاقي واقيد الغوبا القفايل فوالا على بلاص دو لا فيوند اي تو لا فيوند سيشي باسكو زيك لا فيوند tellement ولاش لي مويان اي تو مي سا ريست لونطون مي تو الموند زيك كيخدمن ولاش الفريجيدير دونك تيران دو لا فيوند سالي ابري تادا من كان سي كوم ذاكي روميين لو جامبوني تالا ناس السال تالا تاع فيموار نادي يقيم شحال دايوغ حملن نوهني لي سوسيسون ياكي صالي ذا ملح دونك وكي شدلو حاجي نزيك فوالا سي لا فيوند سي سالي اي سيشي فوالا هذايا او نديني غير هي صحه نون جيسبر تعجبكم الوصفه ياكي نفركوكس كيني جادور دو تلي فاسون ما فامي كل يحملن دايوغ ناني نخدم فركوكس يوباس تخدم فركوكس سلا سي تخوي نيسير جاردا هذا روحها غتكسا ومن بعد فوالا اتنار يوباس داكوغ انا مازال لي زوتر الوصفات النظام اشباض اسمي تشختشو خاير كلي حدور مازال تيم كزرت نكجا دوغ سميت تيم كزرت يوباس تنخدم هكا اونصومبل هاني مي زامي ما فامي مي زابوني هي ثميرة نون الزول والتمارة لبوس بوس لي كور. Allez, merci beaucoup.